قوية في هذه المناطق. أهلا ومرحبا بكم مشاهدينا الكرام في هذه النشرة الجوية الخاصة على بلادنا المغرب. وفي التفاصيل، تتوقع المديرية العامة للأرصاد الجوية بالنسبة ليوم غد الثلاثاء نزول أمطار ضعيفة محليا فوق مناطق كل من الريف والسايس ووالماس والسهول الممتدة شمال الجديدة. وسيكون الطقس باردا نسبيا فوق المرتفعات والهضاب العليا، وذلك خلال الليل والصباح. كما يرتقب تسجيل هبات لرياح قوية نوعا ما فوق السواحل الوسطى والهضاب العليا الشرقية، فضلا عن تناثر غبار بالمنطقة الشرقية وجنوب البلاد. وستتراوح درجات الحرارة الدنيا ما بين -1 و4 درجات بمرتفعات الأطلس وسفوحها الشرقية والريف والهضاب العليا، وما بين 10 و17 درجة بالقرب من السواحل وفي الأقاليم الجنوبية للمملكة، فيما ستكون ما بين 4 و10 درجات فيما تبقى من ربوع المملكة. أما درجات الحرارة العليا فستكون في ارتفاع، وسيكون البحر هائجا إلى قوي الهيجان بالواجهة المتوسطية وما بين رأس سيم وطرفاية، وهائجا جنوب طرفاية، وقليل الهيجان إلى هائج بالبغاز وبباقي السواحل.